Bonjour les chéris, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نتلاقاو في فيديو جديدة اللي غادي نقدم لكم فيها اون سوب من المطبخ الآسيوي اللي كنا كنعرفوها اللي هي لا سوب شينواز. غير انا كندير عليها بعض التعديلات، صراحة كتجي لذيذة وسهلة في التحضير. بقاو معايا باش ندوزو المكونات. Alors pour les ingrédients, خديت une carotte que j'ai déjà râpée, vermicelle أو الشعرية الصينية، واحد بصيلة موين اللي ديجا نقيتها وقطعتها على 4، ان كوكتيل دو فروي دو مير، صوص صوجا، القزبر ومعموس هنايا عندي يابسين، شامبينيون انا كندير هاد النوع ما كيعجبني الشامبينيون نوار دوكو كنعوضو بهادو، تقريبا معلقه صغيره ديال مركز طماطم، فص ديال الثوم، عندي معلقه صغيره ديال الزبده. بالنسبه للعطريه درت ورقه ديال سيدنا موسى، راس المعلقه ديال الكمون، راس معلقه ديال الابزار، نص معلقه ديال الملحه. ما نديرش الملح بزاف لانني غادي نستعمل صوص الصوجا وهي ديجا مالحه. وهنايا خديت ربع مكعب ديال طامه البنه ديال الحوت باش غادي نوجد به الحساء اللي بيه غادي نروي. ابري غادي ناخذ شويه ديال زيت البلديه اللي غادي نستعملها باش نسحر الخضره. تقريبا غادي نحتاج لتر من الماء. اول خطوه غادي نقوم بها هو انني غناخذ اون كاسرول ندير فيها الماء يسخن وغادي ندير داك الفيرميسيل باش كيتسلق. ابري غادي ناخذ ميكسر غادي نطحن البصيله مع فص الثوم. كنصحكم انكم تطحنوها مزيان باش ما كيبقاش باينه في لاصوب. ودابا غادي ندوز لي شامبينيون اللي من بعد ما غسلتهم غادي نحاول انني نقطعهم طريفات صغار. من بعد ما وجدنا كلشي دابا غادي ناخذ اون كوكوط، تقدروا ديروا اون كاسرول تكون شويه كبيره، غادي ندير فيها زبيده وغادي نشحر فيها البصله. كنستمر في التحريك تقريبا مده ديال 3 دقائق حتى كطيح كيف ما كتشوفوا. عاد كنزيد عليها لي كاروت و لي شامبينيون وغادي ندير معاهم تقريبا معلقه كبيره ديال زيت البلديه باش كيتشحروا مزيان. دابا غادي ندوز بوغ بريباري هذاك المرق اللي غادي نروي به لاصوب. غادي ناخذ الماء سخون وغادي نزيد فيه مكعب ديال نسمه كنور الحوت. الا كانوا عندكم القشور ديال الكريفيت من الاحسن تغليوهم في الماء وهما اللي تمرقوا بهم. بما انه ما متوفرش عندي كندير هذه الطريقه وهي اللي كنروي بها. من بعد ما خلينا ديك الخضيره كتشحر مزيان وكطيح كناخذ الصوجا كنديرو تقريبا اون غراند كويير وكنزيد العطريه كامله ورقه سيدنا موسى وغادي نزيد حتى الربيع. انا بوغ لي سوب جو بريفير انني ندير هذا اللي كيكون ديجا مكرر. ودابا غادي نزيد معلقه صغيره ديال مركز طماطم. ودابا عاد غادي نزيد لو كوكتيل ديال الحوت اللي ديجا عندي هنايا واجد، كنكون نقيته من الرمله اللي كتكون فيه. كنصحكم اذا غديروا اي نوع من الحوت من الاحسن يكون اللي كيبقى شبر في راسو باش ما يتفتش لكم في لاصوب.
وتقدروا كذلك ديروا صدر الدجاج باش كتغونفورسيو به الى ما كاينش كميه كتيره ديال الحوت متوفره. وكتبقى لي اخر حاجه هي الشعريه الصينيه. من بعد ما تسلقات ونشفتها كنحاول انني نقطعها طريفات صغارين، عاد كنضيفها على الخليط وكنرويهم بالماء اللي ديجا وجدت. كيف ما غادي تشوفوا معايا هذيك الدويمه البنه اللي عملت فيه كتكون دابت، وكنضيفو كنسد على لا كوكوط تقريبا 15 دقيقه كتكون لا صوب ديالي واجده. اي فوالا لي شيري، هذا هو الشكل النهائي د لا صوب. صراحه كتجي لذيذه بزاف، انا هذه من بين افضل لي صوب اللي عندي. كنتمنى انكم تجربوها وسورمون غادي تعجبكم. تعجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو في لاشين ديالي. وبالنسبه للناس اللي متبعيني كنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم. اي جو فو دي ا تري بيانتو.